الكبيدات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم، احوالكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. مرحبا بكم معايا، مرحبا بيا معكم في هاد la vidéo جديده. اليوم واحد الفيديو جديد. مرات بنت لوسي دارت واحد العملية مسكينه، العملية الثانية دايو معاها بالشفاء. ايوا رحنا غاديين عندها نشوفوها، ويلا نديكم معايا في دار عائلة راجلي. يلا زيد اختي. كبيدات ما تديوش على المراية مرونه. شوفوا الينا لبست لها غير ال peignoir حيت البرد. ايوا ولبست لها غير ال peignoir وداك الشيء. ايوا انا لبست هاد اللبسه هادي les bottes. عند طاطا فدوى وعند غزال. المهم هانتوما البنات لبست هادي اللي صيفطات لي فرح، صراحة غزاله في اللبسه ديالها، وهادي وهذا و les bottes. شوفوا كي جات اللبسه، جات فنه الصراحة. يلا زيدوا معايا. انا دابا راني كاينه في الطوموبيل، غادي ندوز دابا عمور حميد حيت راه كيعيني حتى هو غيهبط يشوف غزال. ايوا صافي يلا خليكم معايا. اختي حميد جيب ال cadeau. انت اختي شو تما؟ ار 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 ار. انتي بغيتي cadeau؟ واخا بنتي نجيب لبنتي ال cadeau، انا نمشي نجيب لك. البنات شنو غادي نقول لكم، بعيدة واه. وهي البنات كنجي لهنا كنتفكر الذكريات، غير كنجي لهنا كنتفكرها. كنهربوا من الدروج وكنرجعوا للدروج، ما كاين غير الدروج في الدروج. المهم حنايا طالعين دابا، نطلعوا ليها ونرجعوا. راها غزال غزال غزال. الينا عطات الغزال cadeau، ياكي عطيتيها cadeau. تكلمي لها، يلا تكلمي لها. على بوسيها، بوسي خيتك. برافو الينا، بوسيها. برافو الينا. ما تعطلش ما كتعطلش، ما عندكش ال retard. هانتوما اختي. المهم حنا جينا لقينا بنات عم حميد وداك الشيء. ايوا بقينا غير حنايا، جينا غير حنايا. ايوا منين نسالي دابا نطلع عندهم، نضرب عندهم دوره ونشوفهم وداك الشيء. ونهبط. عرفتوا شحال هادي ما مشيتش عندهم؟ من الصيف، والله الا من الصيف ما ساليتش. بابا باك سخط عليك؟ عليا انا؟ والله الا غضبان عليا شيخي. علاش غضبان؟ ما كتمشي معاه. شو زعما هذا؟ ما كتمشي معاه. مالك 5 دقائق هذه ولكن شنو كنقيل كندير؟ قلت له كنتسنى. والله ما كنسالي، حق الله ما كنسالي، قسما بالله ما كنسالي. وني دابا غنخطف واحد 5 دقائق ونمشي عاد نجي. يا البنات حنايا خارجين دابا. عندك تما تنقزيش؟ لا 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 لا، عندك. خويا البنات داري القديمة راه ليا تا الينا، راه هذاك الدار القرية راه داري القديمة. هنا ولدت بنتي هنايا، واحد الاولى الزوجة الثالثة اللي حدا هذاك الطوموبيله. هنا ولدتك الينا، هنا كنتي bébé صغير. شنو نقول لكم؟ سيري الينا نرجع لكم البنات. يلا مشينا عند فدوى، شفنا غزال مسكينه ça va الحمد لله لاباس عليها، يعني دازت لها العملية بخير وعلى خير، العملية الثانية. ايوا دابا الكبيدات راني ماشية عند شيخي، نطلع بعدا عند حميد وندخل نسلم على شيخي وداك الشيء، حيت قال لك اسيدي غضبان عليا، قال لي حميد شيخك غضبان عليك بزاف. ايوا نطلع البنات نسلم عليه وداك الشيء ونشوفو، نهبط عاوتاني عند بابا وماما. المهم انا مني كنبغي ندير الخواطر، انا كندير الخاطر لكل شيء، وبعض المرات كنبقى انا بلا خاطر وما عنديش مشكل. ولكن هذا راه واحد الخطا اللي هو فادح الصراحة، ماشي زعما لا ماشي صله رحم، كنهضروا على الخاطر. دائما حاولي تعطي الخاطر لراسك انت هي الاولى، عاد شوفي الناس اللي دايرين بك. انا لا، انا كندير الخاطر لكل شيء. عرفتوا واحد الطريقة عندنا هنايا راه ما يمكنش، انا كندير الخاطر لكل شيء، واخا انا نبقى بلا خاطر. المهم كيخصني ندير الخاطر لكل شيء، وهذا خطا. والحمد لله بديت التغيير تاع الشخصية ديالي، ماشي تاع القوة ديال الشخصية. انا الحمد لله شخصيتي دائما قوية، ولكن لا بديت في التغيير نتاع بزاف ديال les points كانوا عندي خايبين في حياتي، واللي كانوا كيبانوا les points faibles بالنسبة ليا، ولكن الحمد لله دابا غيوليو points forts. المهم اختي الطلعة ديال هاد العقبة، الله يا ربي على شوفوا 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 هاد شنو غادي نقول لكم. هاد النهار غير ديال الزنقة. مشينا باش مشيت طلعت على اساس نهبط ندخل عند باين حميد، لقيت الباب مبلع وداك الشيء، يمكن راهم ناعسين. صافي قلت حميد ما ديرونجيهمش، يعني ما ندقوش عليهم حتى الغدا ان شاء الله. ودابا اختي جينا ناخذ واحد la soupe نسخنوا بها. ديالي والفنات ديالي، شنو غنقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. البارح راكم شفتوا معايا مشيت عند فدوى وداك الشيء، مشيت على ود نشوف بنيته ديالها مع دارت العملية، وطلعت بغيت نشوف شيخي حيت غضبان عليا. نوضينا صباط. المهم الشيخي راه اختي غضبان، خصني نمشي نصالحو. شنو نديرو؟ نمشي سلمي ماما بعدا البنات. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان. بخير؟ الصحة مزيان؟ منين نجيب الجهد؟ هاكا هاكا هاكا. الصحة مزيان؟ اش كتعاودوا؟ كيفاش الاحوال؟ سنة سعيدة، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله. دخل عليكم بألف خير ان شاء الله، بالصحيحة والهنا وطول العمر والحج ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ايوا يا كبيدات، قلت لكم شيخي غضبان غضبان غضبان. دابا خصني، دابا شوفوا راه جايين الضياف وخصني نشوف كيفاش ندير باش نمشي عنده باش نتصالح معاه، حيتاش غضبان. ولكن والله اختي طلع شي جدي في يديك، ذبحوا على شيخ. جدي كامل. ايوا شي اختي يستاهل. حاول يستاهل مسكين، ماشي غير جدي. عرفتوا البنات، وحق الله العظيم ما كنسالي، هو غضبان عليا حيت ما كنمشيش. ودابا عمي احمد غير une fois ما كنبقاش نمشي كيقول لي واش سمعتي شي حاجة، واش قالوا لك شي حاجة، واش هادي؟ والله ما قالوا لي حتى حاجة. دابا راه كيتفرج في الفيديو، والله ما قالوا لي حتى شي حاجة. غير شنو نقول لك، عزيز وغالي، عزيز وغالي، والله الا عزيز وغالي. غير هو والله غير الظروف، والله ما كنسالي البنات قسما بالله. هنا بغيت غير نقول لكم، نوصل لكم واحد ال message، انه سبحان الله ولينا في واحد الوقت د الفتنة، ولينا مفتونين، ما كنديروا والو وما كنقضيو والو، والنهار كامل وانت كتقضي في التالي، كيجي الليل ما كتلقاي راسك ما قاضيه والو. والو كديري الحسنات، غادي يكونوا الحسنات عندك. سبحان الله، كتفيقي كديريها كيجي الليل ما كتفهميش كيفاش داز النهار. ها نتوما العام دابا انا رهنت هاد 4 سنين، عامين داز طارت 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 طارت. قلت لكم يا البنات، سبحان الله ولينا فتونين، ولينا كنوضوا في الصباح كنجيو الليل كيجي الليل صافي، يعني ولينا في واحد الوقت ديال الفتنة. قلت لكم هذه 4 سنين، دابا انا رهنت 4 سنين، عامين طارت، عامين تسالات. انا عندي 8 شهر 12 contrat طارت، بقات عامين. يعني سبحان الله العلي العظيم، الواحد والله ي profiter في الوقت بالحوايج زوينين، ماشي profiter. والله ملي كتجي تشوفي كينزلوا علينا المصايب من عند الله، ما كيجيو ما كتعرف فيهم منين جاو. خصني نصبغ شعري. شو انا عاد كنهضروا على المصائب وكنهضروا، لا حول ولا قوة الا بالله. والله ينعلك الشيطان ويخزيك، الله ينعلك ويخزيك، الله ينعلك ويخزيك. وحق الله قلت لكم البنات، زعما كتبقاي كتكوني دايرة واحد الحساب لواحد الحاجة كتلقاي حاجة اخرى. فالله يرضي عليكم الكبيدات، حاولوا انكم ت profiter و من الحياة. شنو profiter و من الحياة؟ profiter، خرجي، كولي، شربي، تساري، خسري، mais ن profiter و بحوايج زوينين، ما ناديوش الناس، ما نوصلوش الناس، ما نديوش ديال الناس، ما نجرحوش الناس. هذيك خيتي ما عاداتناش. شكون داك خيتي ما عاداتناش؟ ما رديتش كلام فيك اللي ما كاينش. واو، ونزيدكم واحد لا هذيك خصها فيديو خصيصا ليها، هذيك خصها فيديو خصيصا ليها. واحد المسخه حاشا وجهكم، حيت دابا ملي كنبقاو كنقولوا نديرو نديرو نديرو، سيري الينا خليني يا بنتي، كنبقاو نقولوا نديرو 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 نديرو، حنايا حقا ما ناديوش، حقا ما ملي كتادي راه غتادي. غير باش نقول لك، قال لك كل فعل ردته فعل، كل فعل راه عندك ردة فعل ديالو، ما غاديش تعطليهم. المهم الكبيدات ديالي، profiter و من الحياة، ديروا حويجات زوينين، تجمعوا مع ناس عزاز عليكم، حاولوا تعيشوا الحياة طولا وعرضا بالجمال ديالها. شفتوا داك الحوايج القباح اللي كندوزوهم في حياتنا. برا شتي دابا كيولى هاد الوقت هذا، شحال هادي ما كاش هادشي، كنضيف حتى كتيبوجا على غفلة راه في الصاكو. دابا لا يا جوج، دابا الا بغى يجي غير الكوتي خصو تيعلمك. الو انت عاوتاني ما بغيتي يجي عندك تيعلمك حتى تعمر. شحال هادي وحق الله كنعقل شحال هادي في الصغر ديالنا كنا كنديرو غير خطرة البلاوي بالردات. عيني لا كنت كنعقل البنات شحال هادي ملي كنا صغار انا وماما وداك الشيء، كنت كنعقل على كانت كتجي داك الساعة نور ومهند باقا عاقلة، كنكونوا جالسين وحق الله حتى كيدخل عليك الضيف. شنو كنكونوا حنايا شنو كناكلوا في داك la période ديال داك الوقيته ديال نور ومهند؟ ماما كدير لنا شلاضه البصله ومطيشه مع داك الخبز ديال بحال هادي، خبيز بحال هادي باقا عاقلة عليها، والكاشير ما كنديروا bon fromage. انا باقا عاقلة شلاضه وكاشير. كنت نديرو فيك، كنت انت عندك حتى العقل ديك الساعة كنت تزغرت برا. كنزغرت. كنت ندير لكم فرماجه في الخبز وندير عليها مطيشه. لا خلي ماشي داك الساندويتش، انا ما كنهضرش على الساندويتش، انا كنهضر على داك الطبسيل ديال الشلاضه. غير الشلاضه بصله ومطيشه، كنجلسو نتفرجوا في نور ومهند وكناكلو بصيله ومطيشه وشليضه صافي وناشطين وبخير ومرتاحين. حيت ما كانت مبليه بها انا كنت ناكلها دايزه انا في صغري. وواحد شوية عاوتاني مثلا كيكونوا الضياف غادي يجيو عندنا الضيافة البنات، شو كنا كنديروا ملي كي مثلا حنايا جالسين ماشي الو راه حنا جايين، انت كتلقاي الضيف وصل عليك اللي كتب الله في الدار كديريه. ماما تنوض دير مليويات، دير حريشه زويته وكبريله اتاي وكنضحكوا نتهاودوا مع داك الضيف وعادي. عاوتاني العشاء يمشي بنادم يجيب الحيمه. انا جبت لها الموضوع راني مفقوسه على هذا العصر دابا، ماشي العصر، الوقت زوين، الوقت زيان ومالي قباحو، ايوا بنادم الا مرضتي خصك ما تقولش انا مريض باش ما يجيوش لعندك الناس. علاش؟ خصك حتى تزوق الطبلة وحتى داكشي راه حرام حرام حرام. اللي قسم الله، اللي قسم الله الضيف تيديرها. شحال كتحلوه وشحال كيزوين داكشي. ما كناش كنقنطو من الديار. ما تقنطيش حتى كيجيك على غفلة وكتنوضي كديري اللي كتب الله، وهو عاوتاني ما كيهضرش فيك. هو داكشي غير اللي كلا اللي لقى عندك في الدار محطوط كياكلو كيمشي بحالاتو. كيجي كيقول لك مشينا عند فلانه دخلنا عليها مات شي حد، مشينا نعزيو برا من الدار، ولا مشينا مشينا نزررو ما دارولناش ولا مشينا ما دارولنا لا تي، ما دارولنا لا كاطو، ما دارولنا. ما راه حنا كاملين فينا داكشي، فينا ولا فينا هادشي الدم ديالنا ولا فينا هاد الهضرة. ماشي المجاهدين غير الناس، هادشي منا وخارج. ما تجيش عايز طويل على شعرها. قلت لك البنات هادشي ما كانش شحال هادي. دابا كنا نديرو الحوت عاين كنا البنات نديرو الحوت، والفلفله حارة ومطيشه نضرب لا تقصرش، ما نديرو عدس ما نديرو بيصاره معاه. دابا خصك الحوت والبيصاره ولا العدس، الحريره والبريوات والسطيلات. الحريره كنا نشربوها sec، كنا ناكلوها بالخبز. دابا خصك sec sec. ماما كانت كتشرب الحريره sec. ايوا دابا الحريره خصنا نشربوها ما كتميلونجيش، خصنا البريوات وخصنا المعمرات وخصنا المتجمر والمطمر وخص الكفتة معاها، خص شي حريره صافي تعشى ونوض. كنا نديرو العدس، كنديرو معاها الحر السودانية مزيودات. قصي الينا نديرو الدواز، نديرو القرعة، نديرو خيزو، نديرو البطاطا، نديرو الدواز. دابا الدواز شكون كيطيبو؟ شوفوا التالي من الثالث الله يحسن العوان. هادشي راه نقول لكم حنايا ماشي حنا غاديين مع الوقت، الوقت تبدلات. الشتا صاحبتي شهر 12 هذا واحد قريب، شهر 2 ملي تجي 2 3 صافي شهر 3. شنو درنا في شهر 5 وشهر 6 وشهر 7 وشهر 8؟ راه ما غنلقاو ما نشربو، حق الله. لا طلبوا الشتا الله يرحمنا البنات، والله يرحمنا بشي. كلشي غير خوال خاوي ما يدوم غير المعقول. يلا الكبيدات ديالي تهلاو لي فراسكم، كنحبكم. ايوا البنات سكتي البنات، اللايكات اللايكات الله يرضي عليكم، ال commentaire زوين وراكم تما. يلا bye bye كبيدات.